بعد 1000 سنة 2000 سنة الله أعلم متى تكون الساعة. هذه الحياة 1400 أو 2000 أو 2000 وشيء، ألا تستحق أن يعمل لها الإنسان حتى يسعد فيها؟ وكم هذه الحياة التي نعيشها؟ 50 60 70 سنة؟ نعم، شيل منها 10 سنوات طفولة، شيل منها 10 سنوات مرض، شيل منها 20 سنة نوم. شيل الدنيا اللي يترك الإنسان كل شيء لأجلها. ثم تعال حياة الآخرة، الحياة الأبدية السرمدية الدائمة التي ليس بعدها موت، سواء كان في الجنة أو في النار. الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ لا تستحق أن يعمل لها الإنسان ويجتهد لها بدل هذه الحياة. او مساء الخير، يعني في الوقت اللي بتشوفوا فيه الفيديو. ربنا يسعد اوقاتنا ويجعلها دايما في طاعة كده، ودايما نحاول ان شاء الله نستغل شهر رجب في ان احنا يعني نمهد بقى للطاعات ان شاء الله كده في رمضان. ربنا يبلغنا رمضان، اللهم امين. النهارده بقى يعني هعمل معاكم بقى روتين قوي جدا. هنفرز بقى فيه كده شوية حاجات تنفعنا بقى، يعني ايه في الوقت السقعة دوت. الواحد بيبقى يعني سقعان بقى، يقوم يعمل الأكلة من أولها وكده. فالنهاردة كده بقى ايه، هبدأ أعمل معاكم وصفة، مش وصفة واحدة، هي يعني كذا وصفة بس من كيلو بانيه. يعني جبت كيلو بانيه ب160 جنيه. بس هحاول بقى ان انا اطلع منه كذا اكله تنفعني بقى ايه في وقت اكون تعبانه، وقت سقعه، وقت زنقه. يعني التفريزات طبعا ما فيش غنى عنها خالص. فاول كده حاجه بدات ان انا جبت 3 بولات حطيتهم قدامي، وحاولت ان انا اوزع فيهم كل صنف انا هعمله. يعني كل جزء هقطعه. الحمرة ديت هقطعها اللي هي قطع الستريبس، والخضرا هقطع فيها اللي هي قطع الشاورما، واللبني ديت هقطع فيها الفراخ اللي انا هفرمها، وهعمل منها برضو كفتة فراخ، وهعمل منها ناجتس. اول حاجة حاولت ان انا اقطع كده القطع الستريبس، يعني مش رفيعة اوي مش تخينة اوي. وبعدين قعدت بقى اقطع قطع الشاورما انا كده قطع اول رفيعة حاجه كده زي ما انتوا جبتها شايفين معايا. هجهز اللي هي البطاطس للناجتس. قطعتها وهحضر كده كل مربعات اكله صغننه يعني وهسلقها، ايه انها وهستنى تخش انها على تبرد هسلق خالص على وبعدين طول بحيث ان هي اهرسها. متاخدش وقت معايا. وهبدا هنا بقى اجهز التتبيله حاولت ان انا بتاعه يعني اوازن في الكميه الشاورما شويه، وبتاعه الستريبس. بس جبت يعني الحمد لله يعني بصلتين كانت متوسطين كفت كده ووفت. وفرمتهم ناعم قوي ربنا يعني عشان عايزه بيبارك اطلع منهم اي في ميه الحاجه، فيهم. وربنا كده يبارك لنا في وهبدا ان ارزاقنا انا احط بقى ويصلحها، ملح اللهم امين. وفلفل وعصرة ليمونه، وحطيت كمان معلقه كبيره من دبس الرمان، وحطيت بهارات مشكله، ودي كانت بهارات 7 بهارات يعني. وده كان دبس الرمان معايا. هقلب بقى كل الكلام ده مع بعضه كويس قوي. وهنا ضفت كمان نص كوبايه من الزبادي. بس هقلب بقى كل الكلام الجامد ده مع بعضه، هيدي طعم تحفه بجد سواء لدي او لدي. خليت بقى البصله بتاعتي تنزل ميه، ضربتي فيها جامد قوي كده، خليتها تنزل كل الميه اللي فيها، بحيث تخش كده وتتوغل بقى في الفراخ وتديني طعم تتبيله قوي جدا. قلبت بقى قطع الستريبس، وقلبت كمان قطع الشاورما. ولسه كمان الشاورما انا هضيف ليها بصل، وهضيف ليها فلفل. وحطيت هنا على الشاورما التركه الزياده بتاعتها اللي هي نص معلقه صغيره من الجنزبيل. الجنزبيل من الحاجات اللي بتديكي نفس طعم الشاورما السوري بالظبط. ده كان كده خلاص تتبيلتهم جهزت معايا. وهنا انا كنت فرمت بقى الفراخ اللي انا كنت مقطعاها كبير دي، فرمتها. وهستنى بقى البطاطس لما تبرد شويه، وبعدين اضيفها عليها، عشان ما ينفعش نضيف حاجه سخنه يعني على ايه، على اكل ني لحوم او حاجه او فراخ، بحيث ان هي ما تسويش الانسجه بتاعتها، وهتغير في طعمها وهتغير كمان في شكلها. فهرستها بقى كده وهي سخنه عشان خاطر تتهرس كويس قوي معايا، ميبقاش فيها اي تكتلات. وبعدين هنا بقى هقطع البصل بتاع الشاورما. احاول ان انا اقطعه كده اللي هي تقطيعه رفيعه كده، حلقات نص حلقه. وهقلب بقى كل الكلام ده مع بعض. انا قلت احط البصل بقى معاها والفلفل، بحيث ان هي تبقى يعني ايه اكله على بعضها. وكمان انا طلعت من يعني من البوله دي اكلتين على يومين.
لو انتي مثلا عدد افراد اسرتك 4 ل5 هتكفيكي الاكلة دي يوم، يعني البولة دي تكفيكي يوم. هنا بقى جبت القطع بتاعة الستريبس، جهزت يعني الكفر بتاعها اللي انا هغطيه بيها. اول حاجة حطيت بيضة على الستريبس بحيث ان نختصر الخطوات بتاعة الكفر بتاعتنا. حطيت بيضة عليها وقلبتها، وحطيت كمان معلقة من الخل عشان اي زفارة في البيض. واحنا كده كده حاطين فلفل وحاطين ليمون. وهبدأ ان انا اخد من الخلطة من التتبيلة على على الكفر بتاعي. الكفر ده بقى ممكن يا اما يكون بقسماط او يكون اللي هي تتبيلة الستريبس اللي هي بتتباع عند العطار، او اللي هي الجاهزة دي اللي هي في اكياس. انا دي كانت عندي اللي هي في اكياس، فما حطيتش بقى عليها اي حاجه عشان هي بتبقى متملحه وعليها بهاراتها وعليها كل حاجه. لو بقى هتحطي بقسماط يبقى تحطي ملح وفلفل بس، ما تكتريش عشان تعملي حساب التمليحه بتاعه التتبيله بتاعه ال يعني الملح اللي انت حاطاه في التتبيله. ودوت كان الكميه اللي طلعتها معايا، يعني انت تعمل معايا مثلا اكلتين. يبقى دي كميه الستريبس. خلصنا منها. دخلت بقى على الكميه بتاعه المفروم. كميه المفروم دي طبعا البطاطس اللي انت زودتيها هتزود معاكي الكميه، فهيساعدك ان انت تعملي منها كمان اكلتين. انا هنا كان عندي بطاطس حطيتها. ممكن تضيفي اي حاجه، في ناس بتضيف بقسماط، في ناس بتضيف ممكن يعني كوسه كده تعمليها بس ناعمه قوي، يعني بحيث ان هي ما تبانش معاكي والاولاد ما ياخدوش بالهم منها. وهنا برضو فرمت بصلتين متوسطين كده، بس هنا بقى هنزل الميه بتاعتها عشان خاطر الفراخ ما تفكش مني، يعني الكفته ولا حتى الناجتس بتاعتي ما تفكش مني ساعه التسويه. فعصرت كده، وميه البصل دي مش هنرميها، هنحطها على على الشاورما. وكمان الفلفل عملت فيه نفس الحركه، يعني الفلفل برضو طحنته جامد في الكبه، وبعدين قمت منزله ميته وحطيته كمان عليها. بس اللي حطيته على النص اللي هو بتاع الكفتة، يعني قسمت الخلطة دي نصين، نص للكفتة ونص للناجتس. نص الكفتة حطيت عليه فلفل اخضر. هنا بقى حطيت البهارات بتاعتي، ملح وفلفل وبابريكا وبهارات 7، واي بهارات عندك تقدري تضيفيها، يعني اي حاجة بس تدي نكهة للفراخ. ده بقى الفلفل بتاعي قطعته على على الشاورما. حبيت ان انا اجهزها يعني على بعضها كده، بحيث ان انا هطلعها هحطها على الطاسه على طول تستوي بكل الحاجات بتاعتها اللي هي فيها. الشاورما دي ممكن نعملها بقى سندوتشات، ممكن نعملها مثلا فتة شاورما، ممكن نعملها كده مثلا نشوحها جنب مكرونه وخلاص. يعني معاكي اوبشنز كتير. انتي برضو بتقسمي الاكل على حسب عدد افراد اسرتك. انا بالنسبه لي فكان الكميه ديت تكفيني على مرتين، فعشان كده قسمتها على كيستين. فانتي بالنسبه لك لو الاكله دي هتكفيكي مثلا يوم، فتقدري تفرزيها بالكميه اللي تكفيكي. هنا بقى ضفت الفلفل اللي انا قلتلكوا عليه الناعم، دي اللي عليها الفلفل ديت اللي هي خلطه الكفته بتاعه الفراخ. النص المفروم التاني دوت هنعمله ناجتس، هنشكله وبرضو هنجهزه بالكفر بتاعه بحيث اللي هو يبقى على السوا على طول. انا برضو بقسم الاكل على حسب عدد افراد اسرتي، على حسب ما يكفيني يعني. هنا بقى قلبت خلطة الشاورما كده خلاص معايا جاهزة. حسيت ان هي هتبقى يعني كتيرة على اكلة واحدة، ممكن يتبقى منها وانا مش بحب الاكل البايت، فقسمتها على كيستين وفرستها. هنا بقى كنت بصبع كفتة الفراخ. بليت كده بس ايديا شوية زيت، وبليت الاسياخ، خدت كام سيخ كده 3 مع بعض عشان خاطر تبقى مفرغة من جوه وحلوة. المهم بقى شكلتها كده. تحبي تشكليها بقى اي تشكيل انت عايزاها، عايز تعمليها على الاسياخ زي ديت، عايز تعمليها على مقوره، عايز تعمليها على معلقه، اللي تحبيه يعني. بدات ان انا اشكلها بقى كلها، وخلصت الكميه كلها كده. طلعت معايا حوالي 8 أو 9 صوابع كمان. فبالنسبه لي دي الكميه دي تكفيني في يوم حلو جدا عشان ما يبقاش منها حاجه. وهنا بقى كنت بجهز ان انا هقطع الناجتس بتاعتي، هفردها كده على على
تقدري تفردي على اي حاجة بقى، يعني على كيسة. انا فرشت ورق اللي هو بتاع الورق الغذائي دوت، وبليت ايديا كده بشوية زيت عشان خاطر ايه ما تلزقش في ايدي واشكلها بسهولة يعني. تقدري بقى تشكليها الشكل اللي انت عايزاه. انا ده كان اسهل شكل بالنسبه لي. ممكن تجيبي اللي هي اشكال البسكوت والحاجات دي عشان الاطفال يعني تبقى مجذبه بالنسبه لهم، وتقدري بقى تفرمي اي حاجه وتحطيها على الوصفه دي. بجد الناجتس برضو من الحاجات اللي يعني بتقبل اي حاجه هتحطيها معاها، بس ما يعني ايه كل واحد على حسب ما بيحب يعني. اللي هي الاشكال اللي هي المثلثه دي اخدتها كده عملتها بطاطا بايدي، والاشكال اللي هي المربعه دي سبتها زي ما هي كده. وهبدا بقى ان انا اخدها هي عشان ما فيهاش يعني حاجه تلزق عليها الكوفر، فهبدا ان انا اخدها طبق فيه معلقه من الدقيق كده وانزلها فيه، وبعدين انزلها في الكوفر بتاعها، سواء كان بقسماط بقى سواء كان اللي هي بتاعت المحلات دي اسمها ايه ان انا عملت بيها الستريبس. الخلطة الجاهزة بتاعت ماي واي دي حلوة جدا برضو بتوفر عليكي خطوات. فقلبت كده معلقة الدقيق على المية، وهبدأ ان انا انزل قطع الناجتس فيها، وبعدين هنزلها في الكفر بتاعها. تبقى جاهزة معايا على ايه؟ على القلي. عايزة تقليها بقى في زيت، عايزة تعمليها في القلاية الهوائية برضو بتبقى حلوة جدا. من جربتها قبل كده كانت جميلة جدا، بس يعني اهم حاجة ان انتي تدهنيها كويس زيت من الجنبين بحيث ان هي ما تنشفش معاكي يعني. بس برضو اختصرت في خطوة ان احنا نحطها في بيض وبعدين نرجع نحطها في دقيق وبقسماط. انا شايفة ان الكفر دوت كفاية جدا. عايزة تعمليها يعني ادخن من كده تقدري تحطيها في المية تاني وترجعي تحطي لها كفر تاني بحيث انها تبقى معاكي كفر بتاعها تخين. كده الكيلو البانيه معايا يعني طلع لي 6 وجبات. وكمان انا حسيت كمان ان كمية الناجتس كانت كتير، فممكن كمان تقضي معايا كمان يعني يومين اكلتين يعني. بس يا حبايبي ده كان الفيديو بتاع النهاردة، ويا رب يكون تستفيدوا منه بأي حاجة ولو بسيطة، ويكون فيديو مفيد لكم تقدروا تعملوا منه وصفات.